اتفضل. انا طلبات ان الحكومه تاخد لي حقي، ما خدتش حقي انا هاخد حق اخويا. هتاخده ازاي؟ هاخده انا بدراعي بقى، هاخد دم اخويا، انا مش هسيب دم اخويا. هنعرف منين وهنجيبه يا كرم؟ دم اخويا مش هيروح ظلم. خدوا حق الحكومه انا هستكفى بحق من الحكومه، ما خدوش حقي انا هجيب حقي. هو طلع لكم تعيشوا وخلوهم هم يحاكموني انا زي ما كانوا يحاكموه هو امين الشرطه اللي هم بيبططوا عليه ويقول لك كاني وماشي.